قالت لي انساني واشرب حشيش، قالت لي انساني واشرب حشيش. خاني بخور، او مثلا كالقهوة لما تفور. اقول شخص ودعني، او واحدة بتتاجر وتبيعني. اجازة للكلام يعني، ومن غير تطويل. مجيتش في مرة توجعني، فعارفة انك مخلص واصيل، وصعب عليك تنسى وجودي. وعودي ان انا افضل جنبك وما همشيش. فنصيحة عشان تنسى غباوتك، اشرب حشيش. هتعيش حياتك منفض مكبر لدنيا الكل كارهها. هتزود حريمك وتدعي يكتر في خيرها. حشيشك يقولك بانك مالك لدنيا الكل خسرها. أسرها كنت في الماضي. هتبقى في بعدي شيء عادي، وتسهر كل يوم للصبح مع سجارة او البنت اللي هتطبطب ما بعد الجرح. يا طول الشرح ان دقت الحشيش بعدي ومررته على الرئتين. هتنسى الوحدة تبقى اتنين. هتخلق ذكريات اجدد، هتبقى اسعد من اسعد سعيد في الكون. وان جالك الحزن هتقوله اعصر على نفسك بعض من الليمون. وان جيتلك في يوم هتحطني في النيش. في شرب الحشيش هتنزل كافيهك بشعر كميش، وتطلب في قهوة لتظبط مزاجك، او في بيرة كنوع من العلاج. هتقلع فكابك وتلبس في تاج ملك الملوك، وينفهموك بان الحشيش وهم وخداع. قوله طب فين اللي باع؟ بدون الحشيش ما كنتش رح انسى، ما كنتش هكبر دماغي واروق، ما كنتش هفرق ما بين ان اعيش تايه بهمي او ان اعيش سجارة حشيش. قلت اللي بينا اكيد كان جنون. قلت اللي بينا اكيد كان جنون كحتة هريسة وعصرة ليمون. باتت كجدعة، صبحت كخدعة، شبيهة بلدعة بتروق في يوم او يمكن يومين. قلت انت مين مجرد كمين، او ممكن كمالة، يمكن جتيري من مقلب زبالة. من بعدك يا ستي هحب فرجينا وهعشق فهالة. هقول استحالة باني اشوفك كأنك مفيش، كأنك ورق. وهل يا ترى هدوق الحشيش لأجلك يا بنتي، وهخلب عزمتي لأجل عيونك. وهمك مصور بإني بدونك ما هقدر أعيش، وهعصي ربنا لخاطرك. إن لم يكن بعض الخيال سرقك، لكنت فهمتي إن الجمال حياة بدون الماء، وبإن عقرب ساعتي لم يأخذ من السكون لحظة، وبإن قطر القاهرة زحمة يفشل من يحاول أن يعد الناس. وإن كونك استغنيتي فهل ما استغناش؟ يا ريت تكوني للحقيقة واعية وللوضوح أكتر. لو أنت ما فهمتيش خسارة في بعدك تمن الحشيش.